السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كنتمنى اخوتي تكونوا في احسن الاحوال. رجعت لكم عاوتاني بالكاتريام باساج. دابا وصلنا للكاتريام شابيتر. ان شاء الله غادي نشوفوا اونصومبل. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي على بركة الله. Comment Candide rencontra son ancien maître de philosophe, le docteur Pangloss, et ceux qui ont advint. Donc, on a نشوفوا في هذا le quatrième chapitre comment Candide rencontra كيفاش Candide غادي يتلاقى مع son ancien maître، كيفاش غيتلاقى مع الفيلوزوف ديالو ولا الأستاذ ديالو الدكتور بونغلوس. فوالا. دونك الا ذكرتوا معايا خوتي في لو ديرني باساج لو شابيتر 3 اخر حاجه شفناها بان قلنا بان كانديد مشى لهولندا، وملي مشى لهولندا طرالو مشكل مع واحد السيد، حيت هو كان بدا غير كيطلب ولا غير متسول وهذا. المهم غادي ترجعوا لداك لا فيديو غادي تشوفوا شنو طرا. غير هو اخر جمله شفناها هو بان هذا كانديد كان غادي خارج وغادي يتلاقى بواحد السعاي نقولوا، واحد المتسول اللي غادي يكون موسخ وحالته وهذا وكيخلع. دونك هنا بغينا نعرفوا اشنو غادي يطرى ليه ابخي. دونك فوالا من هنا غادي نبداو. قال لك دونك هنا من بعد زعما ما تلاقى به. دونك هنا في لو 4e chapitre اش غايقول لينا Candide plus ému encore de compassion qu'au d'horreur. Donc هنا plus ému زعما كاين احساسه شويه رهيب. Donna à cet épouvantable gueux les deux florins qu'il avait reçus de son honnête Anabaptiste Jacques. دونك هادوك شويه ديال الفلوس اللي كان عطاه هذاك انا بابتيست جاك، حيت هو كان تلاقى بواحد السيد اللي كان جا وحماه من داك لوغاكل. الوغ هذاك لوغاكل ملي جا عنده قال ليه واش نتايا بحال زعما بغا يقول لي زعما واش انت كتامن بهذاك لونتي كريست كيلكان اللي نصب راسو بحال هو ولا بحال زعما قلتي حتى هو يا ان فو بروفيت وهو ان انمي ديال الكريست. دونك هو ملي قال له انا ما كنعرفش هذاك ولكن انا بغيت غير ناكل، دونك هو عيرو شبع فيه معيار وهذا. فدخل هنا جا واحد السيد اللي سميتو جاك، واللي هو كان غادي يديه وغادي يغسل ليه وغادي يعطيه ياكل وغادي يعاونوه وغادي يوريه كيفاش يخدم. دونك فوالا. دونك هنا ولات عنده شويه الفلوس كانديد. داك النهار كان غير خارج، ملي غادي يخرج غادي يتلاقى غير بواحد السيد حتى هو كيسعى حالته موسخ مجرتل. دونك هنايا فاش تلاقى به دونك تاثر بداك السيد بزاف وعاونو. دونك عاونو من دوك الفلوس اللي ديجا عطاه ليه انا بابتيست شاك. الوغ لو فونتوم لو روغاردا فيكسامون. هذاك السيد اللي قلنا موسخ وتلاقى به غيشوف فيه مزيان versa des larmes. Donc le regarda fixement شاف فيه حقق فيه مزيان. اشنو طرالي versa des larmes دازو ليه الدميعات et sauta à son cou وتلاح عليه على عنقه. Candide effrayé recule. Héla, dit le misérable à l'autre misérable, ne reconnaissez-vous plus quoi votre cher Pangloss. قال لي واش ما عرفتينيش انا راني بونغلوس. واو بونغلوس اللي زعما لو فيلوزوف اللي عزيز عليه واللي ديما تيشكرو واللي كما كنا نشوفوا لي باساج كاملين كان كيدوي عليه. ها هو غيتلاقى به مسكين في واحد الحاله اللي زعما حالته. قال لي كونطونج ما تيقش شنو كنسمع ما تيقش. قال لي vous mon cher maître واش انت هو mon cher maître vous dans cet état horrible انت في هاد الحاله هذه المزريه. quel malheur vous est-il donc arrivé اشنو هو هاد لو مالور اللي طرالك. pourquoi n'êtes-vous plus dans le plus beau des châteaux علاش ما بقيتيش في داك le plus beau des châteaux. wesh notre qu'est devenue mademoiselle Cunégonde la perle des filles le chef-d'œuvre de la nature. اشنو طرا لهاديك مادموزيل كونيجوند اللي هي الجوهره ديال الفتيات وهي لا شيف دœuvre احسن بنت زعما كنت خلقات في الطبيعه. وهنا اش غايقول بونغلوس غايقول لي je n'en peux plus. aussitôt Candide le mena dans l'étable de l'Anabaptiste où il lui fit manger un peu de pain. donc داه عند هذاك l'Anabaptiste هذاك جاك وعطاه ياكل شويه الخبز. et quand Pangloss fut refait eh bien lui dit-il Cunégonde عاود تسولو على Cunégonde. قال له elle est morte. واو ماتت مسكينه. reprit l'autre. Candide s'évanouit à ce mot. Son ami rappela ses sens avec un peu de mauvais vinaigre qui se trouva par hasard dans l'étable. Candide rouvre les yeux. Cunégonde est morte. Ah, meilleur des mondes, où êtes-vous? Mais de quelle maladie est-elle morte? قال زعما شنو المرض اللي مرضات بيه ماتت. ne serait-ce point de m'avoir vu chasser du beau château de monsieur son père à grands coups de pied. باش تذكر ديك الايام زعما كيفاش تباه هجر عليه من لو شاطو وشنو طرا لها هي مسكينه حتى ماتت.
هنا بونغلوس شنو غايقول له il a été éventré par des soldats bulgares. هادوك لي soldats bulgares اللي كان معاهم نيت حتى كونديد فاش داروا هذيك الحرب، قال لي هادوك لي soldats دوك الجنود ديال البلغار après avoir été violés اغتصبوها مسكينه autant qu'on peut l'être ils ont cassé la tête à monsieur le baron. monsieur le baron هرسوا ليه راسو qui voulait la défendre مسكين بغا حتى هو يحامي على بنته. madame la baronne a été coupée en morceaux. oula oula quelle horreur. Voilà. Mon pauvre Pupule traitait précisément comme sa sœur, et quant au château, elle n'est pas restée pierre sur pierre. ما بقاش هداك لو شاتو مشى غريب. Pas une grange, pas un mouton, pas un canard, pas un arbre, mais nous avons été bien vengés. Car les Avars en ont fait autant dans une baronnie voisine qui appartenait à un seigneur bulgare. Candide s'évanouit encore. هنا عاوتاني Candide غيتخربق. Mais revenu à soi, رجع مع نفسه à soi يعني à soi-même et ayant dit tout ce qu'il devait dire. بدا كيقول مع راسو كاع داكشي اللي كان خصو يقول. Il s'enquit de la cause et de l'effet. هنا غيبدا de l'effet. دونك هنا غادي يبدا هذيك الهضره اللي كان تيقول لهم بونغلوس داكشي اللي كان تيقريه بونغلوس بان لا كوز مع ليفي. هنا بحال غادي يبدا يدخلوا الشك في ديك القرايه. Et de la raison suffisante qui avait mis Pangloss dans un si piéteux état. شنو اللي خلى بونغلوس يتحط في هاد ليطا هادي بهاد هاد الحاله اللي ولا فيها حاله يرثى لها يعني من واحد لو دكتور شنو هو واحد لو فيلوزوف كان هو المثل ديالو لواحد النهار غادي تلاقى بيه سعاي حالته مسخه الجسد ديالو فيه بوتور يعني هنا كيدخلوا الشك. هيلاس دي لوتر هنا لوتر غادي يقول لي سي لامور دونك هنا le brusquement donc la chose عاوتاني qui va remédier les choses غادي يهضر له على لامور وغيقول له لامور لو كونسولاتور دو جون هيومان يعني غيقول له ان الحاجه اللي كتعزي او اللي كتواسي الانسان هي الحب. لو كونسيرفاتور دو لونيفير هو اللي كيحافظ على الكون دائما الحب. لام دو تو لي زوتر سنسيبل يعني هو الروح ديال كاع الناس الحساسين. لو طوندغ امور هيلاس دي كانديد هنا غيجاوب Je l'ai connu cet amour كنعرف داك الحب. Ce souverain des cœurs هو القائد ديال القلوب. Ce souverain des cœurs cette âme de notre âme الروح ديالنا. Il ne m'a jamais valu qu'un baiser et 20 coups de pied au cul. يعني هو الحب بالنسبة ليه كان غير ديك القبلة وديك 20 صرخة اللي كلاها بسبب هداك الحب. يعني كيعرف هو الحب مزيان وغيقول له comment cette belle cause a-t-elle pu produire en vous un effet si abominable. يعني باش توصلك لهاد الحالة المزرية اللي وصلتي ليها هاد الحالة التي يرثى لها هاد الحالة المقيتة اللي وصلتي ليها زعما كومون شنو هي هاد لاكوز هادي اللي خلاتك وصلتي لهاد ليفي هذا. Pangloss répondit en ces termes Oh mon cher Candide, vous avez connu Paquette, cette jolie suivante de notre auguste baronne. Donc هنا بونغلوس كيجاوب وتيقول له او مون شير كانديدا كانديد العزيز عليا vous avez connu باكيت. وهاد لو برينون اخوتي ديال باكيت ماشي اول مره كيتستعمل في لا ليتراتور فرونسيز. هاد لو برينون ديال باكيت ديجا استعملوا لا فونتين في واحد لا فابل ديالو اللي كانت سميتها لو كوري اي لو مور. هاد لي فابل ديال فونتين تما شي حاجه عندهم مشهوره في لا ليتراتور فرونسيز في الادب الفرنسي مشهورين عندهم لي فابل ديال فونتين. شي وحده منهم كان شي واحد لا فابل كانت سميتها لو كوري اي لو مور كان هاد لو برينون ديال باكيت تستعمل فيها. هاد لو برينون ديال باكيت زعما باكيت هذا سميه ديال واحد الخادمه حتى في لا فابل كانوا على اساس انها خادمه. وحتى هنا عند فولتير في هاد الكتابه ديال كونديد اعتبروها يعني زعما كنخداوها كاسم ديال واحد الخادمه. وخوتي هاد لا سيرفونت هادي الا تذكرتوا معايا مزيان راه هي ديك لا سيرفونت اللي كان كيقريها بونغلوس. قلنا راه هي واحد لا سيرفونت كان كيقريها لي سيونس اكسبيريمونطال اللي عقلتوا فاش تكون ديزا مادموزيل كونيجون وغادي تبقى تصنت لداكشي اللي كان كيقريها وغتسمعوا من تما قلنا تما غادا فرحانه وعامره بالعلم ومستعده باش تكون عالمه. راه هي هذيك باكيت. دونك قال لي او مون شير كانديد vous avez connu باكيت cette jolie suivante de notre Auguste baron. زعما هذيك الخدامه الزويونه اللي كانت عند اوغوست بارون زعما اللي كانت عند البارون اللي كانت عند لو بارون ديالهم. جي غوتي دون سي برا لي ديليس دو بارادي دقت ما بين درعانها لي ديليس دو بارادي يعني ملذات الجنه. كي اون برودوي سي تورمون دونفير واللي هما اللي عطاونا في الاخر هاد المعاناه هاد لي سوفرانس لي تورمون زعما دي تري غروند سوفرانس قلنا سي تورمون دونفير.
كيف ديالو لهاديك باكيت جوست باش يبين له بان الحب راه تيعطي، يعني الحب هو سي اون كوز اللي عطى، سي اون كوز زوينه اللي عطات واحد ليفي خايب. يعني هنا فين تنتقل له المرض، انتقل له من عند هذيك باكيت، هي اللي نقلات له هذاك المرض ديال السيفيليس. السيفيليس اخوتي هو الزهري، سي اون مالادي سيكسويلمون ترانسميسيبل، سي اون مالادي اللي كتنتقل يعني عن طريق المعاشره الجنسيه. Voilà. قال لي il en était infecté il en est peut-être mort. ربما حتى هي غتكون ماتت. باكيت توني سو بريزون دان كوردوليي. هنا غادي يشرح له، غادي يقول له زعما منين حتى هي جاها المرض، حتى هي باسكو حتى هي كانت كدير دي براتيك سيكسويل بور سيت ريزون il a eu cette maladie و par la suite وصلتها ليه هو. دونك غيقول له il en était infecté il en est peut-être mort. Paquet tenait ce présent d'un cordelier très savant qui avait remonté à la source car il l'avait eu d'une vieille comtesse، واحد الكونتيس زعما ربما هي اللي جابته من عندها، qu'il avait reçu اللي حتى هي غتكون خداتو من عند واحد لو كابيتان كافاليي qui le devait à une marquise qui le tenait d'un page. باج هو بحال قلتي الغلام اللي كيكون خدام عند واحد لو روا كي لافي روسي دان جيزويت. وهاد جيزويت هادي اشاره لوموسيكسواليتي، لديك القضيه ديال لوموسيكسواليتي اللاباط اخوتي. كي ايتون فيز لافي يو اون droite ligne d'un des compagnons de كريستوف كولومب اللي جابو اصلا من عند واحد المرافق اللي كان مع كريستوف كولومب. كريستوف كولومب اللي كنعرفوه هو اللي اكتشف امريكا. بوغ موا جو نو لو دونغري ا بيرسون كار جو مو مورس. هنايا قال لي بونغلوس انا ما غندوز حتى شي واحد حيت انا جو في با دي براتيك سيكسويل. فوالا. Oh, Pangloss, s'écria Candide. La Candide غادي يغوت. Voilà une étrange généalogie, n'est-ce pas le diable qui en fut la souche. ما نتخبلوش يكون مريض بحال هكا. قال لي point du tout. répliqua ce grand homme, c'était une chose indispensable dans le meilleur des mondes. يعني قال لي هذيك شي حاجه اللي كانت غادا تطرح. هو بالنسبه ليه ديما عنده ديك النظريه ديال لوبتيميزم، ديال التفاؤل. بالنسبه ليه زعما اي حاجه طرات واخا هكا كيكون متفائل، كيقول ربما طرات هذيك الحاجه راه غادي تكون راه حاجه مزيانه طرات، راه غتعطينا شي حوايج زوينين. ديما هو متفائل هذاك بونغلوس. وهكا باش كيعلم هاد النظريه ديال التفاؤل. هادشي سمينا لوفراج كامل سميناه كونديد او لوبتيميزم. يعني زعما كونديد اللي كيعني لنا لوبتيميزم يعني التفاؤل. Un ingrédient nécessaire, car si Colomb n'avait pas attrapé dans une île de l'Amérique cette maladie qui empoisonne la source de la génération, qui souvent même empêche la génération et qui est évidemment l'opposé du grand but de la nature, nous n'aurions ni le chocolat ni la cochenelle. Donc هنا بغا يقول له زعما باللي هاد واخا جاب لنا، واخا كولومب زعما جاب لنا هاد المرض هذا مني مشى اكتشف امريكا، جاب لنا هاد المرض ديال السيفيليس، ولكن راه واخا هكاك راه حاجه مزيانه. يعني راه حاجه مزيانه اكتشف لينا بعدا كي اكتشف لنا لامريك ولا وصلنا الشكلاط ولا توصلنا للكوشنيل. وهاد الكوشنيل راه غير واحد الحشره، ما فهمتش شنو العلاقه بين الشوكولا والحشره. Observez que jusqu'aujourd'hui dans notre continent cette maladie nous est particulière, comme la controverse les Turcs, les Indiens, les Persans, les Chinois, les Siamois, les Japonais ne le connaissent pas encore, mais il y a une raison suffisante pour qu'ils la connaissent à leur tour dans quelques siècles. هنا بغا يقولوا زعما بالله هاد المرض هادي راه عندنا غير حنا في الكونتينون ديالنا، عند الشينوا وهذوك لي تورك لي زانديان لي ساموا لي جابوني راه ما عندهمش هاد المرض هذا، باقي ما وصلهمش. ولكن حنا في الكونتينون ديالنا راه وصلنا، كما قال زعما اكوز ديال لا ديكوفيرس ديال كريستوف كولومب، زعما هو اللي جاب لا مالادي. Voilà. En attendant, il a fait un merveilleux progrès parmi nous et surtout dans ces grandes armées composées d'honnêtes stipendiaires bien élevés qui décident du destin des États. يعني راه هذا المرض هذا غادي ينتقل عن طريق الحروب وداك الشيء الغزوات وهذا اللي هما اللي كيحددوا لو ديستان المصير ديال الدول. On peut assurer que quand 30 000 hommes combattent en bataille rangée contre les troupes égales en nombre, il y a environ 20 000 vérolés de chaque côté. Voilà. Voilà qui est admirable dit Candide, mais il faut vous faire guérir. قال له خاصني، قال له زعما نتايا شحال محترم نتايا هاد الدكتور بونغوس اللي بزاف. قال لي هنا خاصني نعالجك، خاصني ولا بد نعالجك من هاد المرض ديال السيفيليس. Et comment le puis-je زعما كيفاش غادي ندير؟ دي بونغلوس je n'ai pas le sou mon ami, et dans toute l'étendue de ce globe, on ne peut ni se faire saigner, ni prendre un lavement sans payer et sans qu'il y ait quelqu'un qui paye pour nous. يعني قال لي راه ما نقدروش نديرو شي حاجه الا ما عندناش الفلوس، الا ما كاينش ما عندناش باش نخلصوا، ولا الا ما كاينش اللي غادي يخلص علينا. يعني كيفاش غادي دير تتعالجني؟ Ce dernier discours détermina Candide. Il alla se jeter aux pieds de son charitable Anabaptiste Jacques et lui fit
une peinture si touchante de l'état où son ami était réduit que le bonhomme n'hésitait pas à recueillir. دونك هنا غادي يمشي يتلاح على الرجلين ديال داك جاك داك اللي تذكرنا داك جاك اللي كان نقدو في الباساج اللي داز. دونك غيمشي عنده غادي يطلبو باش يعاونو باش يعالج الصديق ديالو، وما غاديش يخسر ليه فعلًا وغادي يستقبلو وغادي يعاونو وغادي يعالجو. Donc il le fit guérir à ses dépens. Pangloss dans la cure ne perdit qu'un œil, une oreille. Donc في هاد العلاج فاش غادي يتعالج هاد بونغلوس غادي يفقد عين ودن. Voilà. Elle écrivait bien ولكن كان كيكتب مزيان, il savait parfaitement l'arithmétique. C'était indispensable, répliquait le docteur Born. هذا دكتور بورن هو اللي يعالج بونغلوس. Et les malheurs particuliers font le bien général, de sorte que plus il y a de malheurs particuliers et plus tout est bien. Donc هذا بورن متفق مع الفكرة ديال قد ما كان لو مالور قد ما تيكون لو بيان. Voilà. Tandis qu'elle raisonnait, l'air s'obscurcit, les vents soufflèrent des quatre coins du monde et le vaisseau fut assailli de la plus horrible tempête à la vue du port de Lisbonne. Donc هنايا غاديين هما في المركب ديالهم فاش غادي يقربوا لليسبون غادي تجي واحد العاصفة وهما ديك الساعة قراب يدخلوا لليسبون وهنا كيتوقف لو 4 شابيتر. لو 4 باساج كنتمنى لكم حظ سعيد باذن الله ونتمنى انكم تبارطاجيو بيناتكم وتصابوناو في لاشين الحبيبه ميمتي. Merci infiniment pour votre attention et à la prochaine ان شاء الله.